انا جايب 91 و6 من 10. يا حبيبي انت لازم تبقى جايب 92% عشان تخش هندسه. ايوه بس دول 4 من 10 يعني مش حوار. الكلام ده عند والدتك لما تكلم عمتك وتقول لها ابني جاب 92%، لكن هنا بتقف معاك على 1 من 10. طب والنبي خد الملف ده حطه وسط الملفات اللي معاك ومحدش ياخد باله. لا انت كده عاوز تسجني. مش مهم تسجن انت، بس انا عايز اخش هندسه. يعني انت عاوزنا تسجن وانت تخش هندسه عادي؟ يسمع من بقك ربنا يا استاذ. طب اتكل على الله يا ابني. طب دول 4 من 10 يعني، شوفوا موقعين هنا ولا هنا، والنبي انا عاوز اخش هندسه والنبي. يا ابني هي واقفه معاك على 4 من 10. انت عارف لو جيت امبارح كنت لحقت هندسه عادي. يلا بقى روح. دول 4 من 10. محدش معاه 4 من 10. طب انا معايا نص جنيه تاخده؟ والله حتى لو 5 جنيه مش هينفع. هو انا يعني لو معايا 5 جنيه هديها لك؟ سلام عليكم.